شهد تصنيف ناديي الهلال والنصر تغييرا ملحوظا مع نهاية شهر سبتمبر من عام 2019، وذلك وفقا لنتائج الفريقين خلال 30 يوما الماضية، ومع مرور 5 جولات منذ بداية الدوري السعودي للمحترفين موسم 2019-2020. يتصدر الزعيم الهلالي جدول ترتيب المسابقة برصيد 16 نقطة، في الوقت الذي يحتل فيه العالمي المركز الثامن ب8 نقاط فقط. نادي الهلال السعودي برئاسة فهد بن نافل تصدر تصنيف الأندية العربية حسب الموقع العالمي كلوب وورد رانكين عن شهر أكتوبر الجاري، وتواجد أزرق العاصمة السعودية في المركز الرابع عشر برصيد 9854 نقطة كأفضل فريق عربي في هذا التصنيف، متقدما على أندية عالمية مثل نادي توتنهام هوتسبيرغ الإنجليزي وصيف بطل أوروبا، وباريس سان جيرمان الفرنسي، ونادي نابولي الإيطالي قاهر ليفربول في النسخة الحالية لدوري أبطال أوروبا. فيما احتل نادي النصر السعودي برئاسة صفوان السويكت المركز 32 في قائمة أفضل 100 فريق في هذا التصنيف، ويمتلك 7900 نقطة خلال الشهر الحالي بسبب بدايته السيئة للغاية في بداية الموسم الرياضي الحالي. وعلى الرغم من تراجع نادي النصر السعودي إلا أنه ظل متقدما على عدد من الأندية الكبرى، في مقدمتها مانشستر يونايتد الإنجليزي، وإنتر ميلان، وروما الإيطاليين، وبنفيكا البرتغالي. فجر البوسني وحيد خليلوزيتش المدير الفني للمنتخب المغربي في مفاجأة جديدة من العيار الثقيل بشأن غياب عبد الرزاق حمد الله مهاجم نادي النصر السعودي عن صفوف أسود الأطلس. ويستعد المنتخب المغربي لمواجهتين وديتين أمام ليبيا والغابون استعدادا للتصفيات المؤهلة إلى تصفيات كأس إفريقيا 2021. وقد خرج البوسني وحيد خليلوزيتش المدير الفني للمنتخب المغربي بتصريحات نارية ضد عبد الرزاق حمد الله مهاجم أصفر العاصمة السعودي. وكشفت صحيفة المنتخب المغربية عن تصريحات خليلوزيتش حول أزمة استبعاد حمد الله، حيث قال: موضوع حمد الله أخذ وقتا طويلا، واليوم سأقول لكم الحقيقة. حمد الله هو من طلب بعدم الانضمام للفريق الوطني من خلال الحديث الذي دار بينه وبين مساعدي مصطفى حجي. وأضاف: الفريق الوطني يمتلك العديد من المهاجمين المميزين، لذلك بالنسبة لي موضوع حمد الله انتهى. وشدد المدرب البوسني لأسود الأطلس على أن حمد الله هو الذي رفض الانضمام لمعسكر المغرب الحالي في مكالمة هاتفية معه ومع مساعده مصطفى حجي أيضا. وأضاف بقوله: شاهدت حمد الله خلال المباريات الماضية رفقة نادي النصر، ورأيته ينفعل كثيرا خلال المباريات، وهذا أمر سلبي بالنسبة للاعب تريد الاعتماد عليه. وأشار خليلوزيتش أن جميع اللاعبين الذين رفضوا الانضمام لمعسكر المغرب الإعدادي لن يتواجدوا معه خلال المباريات الرسمية المقبلة. كما أنهى تصريحاته بقول أن حمد الله لديه إمكانيات كبيرة على المستوى الفني، إلا أنه يمتلك بعض السلبيات في سلوكه داخل الملعب. كارلوس إدواردو أصبح البرازيلي نجم نادي الهلال السعودي مطمعا لعدة أندية بعد مواصلة تألقه اللافت خلال رحلة احترافه في الدوري السعودي للمحترفين ضمن صفوف الزعيم الهلالي. إدواردو منذ بداية حملة الدفاع عن شعار القلعة الزرقاء وهو ماكينة أهداف لا تهدأ ولا تمل، إذ نجح في تسجيل أهداف حاسمة
السنة قادت كتيبة أزرق العاصمة إلى منصات التتويج في مختلف المسابقات المحلية. كارلوس إدواردو تفوق على جميع الأجانب الذين مروا على الزعيم بعد أن أصبح هداف الفريق التاريخي ومقارعا العظماء في سجلات نادي الهلال السعودي. وكشفت تقارير صحفية اليوم عن اقتراب إدواردو من وضع حد لمسيرته الذهبية مع الهلال لبدء تحد جديد في أحد الدوريات الخليجية، على الرغم من تكتف جهود إدارة الأزرق لربط الهداف التاريخي بعقد يضمن بقاءه لأطول فترة ممكنة. وأكدت التقارير ذاتها على أن نادي الجزيرة والعين الإماراتيان يبحثان إمكانية التعاقد مع اللاعب في الفترة الشتوية المقبلة، كما أوضحت إلى أن الإدارة ستترك هذا الأمر للروماني لوشيسكو المدير الفني لنادي الهلال السعودي للبت في هذا الأمر، سواء ببقاء اللاعب من عدمه خلال الفترة المقبلة. وبدأ إدواردو رحلته الاحترافية مع الهلال موسم 2015 بعد أن ظفر الفريق بخدماته لمدة 3 مواسم قادما من نادي بورتو البرتغالي، واستطاع منذ تلك اللحظة في كتابة التاريخ. ولعب إدواردو مع الهلال 125 مباراة، سجل 71 هدفا وصنع 15 هدفا في مختلف المسابقات التي شارك فيها أساسيا. أكد النجم محمد نور لاعب نادي الاتحاد السعودي السابق على أن العميد الجداوي ليس فريقا ضعيفا، مطالبا في الوقت ذاته باستمرار الدعم حتى يتخطى الاتحاد الظروف الصعبة التي يمر منها. وقال محمد نور في فيديو له مع أحد مشجعي الاتحاد: العميد ليس ضعيف وهو يمر بمرحلة ولكنه يتخطاها ونحن مع الاتحاد قلبا وقالبا. وأصبحت عودة اللاعب المخضرم محمد نور إلى نادي الاتحاد السعودي قريبة للغاية، وذلك من أجل إصلاح الأمور في صفوف الفريق الأول لكرة القدم بعد تراجع النتائج في الفترة الأخيرة. وكانت تقارير صحفية نقلا عن عدة مواقع قالت أن محمد نور سيعود إلى العميد الجداوي في شهر يناير المقبل، حيث سيتم قيده في فترة الانتقالات الشتوية كلاعب في صفوف الاتحاد حتى نهاية موسم 2019-2020 الحالي. وستكون عودة محمد نور كقائد كبير واسم مخضرم له وزنه وثقله في الكرة السعودية مفيدة لفريق الاتحاد الذي عانى في الفترة الأخيرة بسبب تراجع النتائج، وذلك بعد الخسارة من ضمك والهلال والحزم في دوري الأمير محمد بن سلمان للمحترفين، بالإضافة لتوديع دوري أبطال آسيا. كما أن تواجد محمد نور في صفوف الاتحاد سيداوي أوضاع الفريق الأول بوجود قائد صاحب خبرات يساند اللاعبين وينقل إليهم خبراته وتضحياته السابقة مع نادي الاتحاد السعودي. شاركنا رأيك في التعليقات، ولا تنسى دعمنا بلايك والاشتراك في القناة ليصلك كل خبر جديد.